And the Doing third time, businesses Sami, with the third settlement time, is illegal. Sami, the International, third time, according to the international אני law, קורא you are לסמי אבו doing שחאדה crime. לסדר This is בפעם what you are השלישית. doing. It's not business. סדרנים, נא הוציאו אותו This is מהחדר. crime. תודה רבה. This is what you are תודה. doing. إن لم تستحي فافعل ما شئت. סמי, فأنا عشانك بالعكس، أنا مش إنه أنا عشان واضح انه كمان الاخلاق بتلعب دور بشي محل بالدنيا. سامي، حتى لو في ابعاد اقتصاديه لخطوه معينه بضل انه نحن الاساس نتكلم هو عن الاخلاق. الجانب يعني الاقتصادي وإذا يا أخي العزيز. الاخلاق تعرف هاي بتصير مشكله. אנחנו מדברים באנגלית, שהפורום לא מבין ערבית פה, רק אליך. فكرت انا. انا فكرت الامارات والله محسوبه على العرب، يعني مش انه ولا خلص كمان هاي بطلت. جمعة عيب بالعربي، هاي اسمها عيب، عيب.